السلام عليكم مشاهدينا الاوفياء لقناه شوفوا السفيد، اهلا وسهلا بكم. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ صحتكم لاباس؟ كي دايرين مع الوقت؟ كي دايرين مع الصهد هذا؟ مرحبا بكم في واحد الجولة خفيفة ظريفة من مدينة الرباط الى مدينة سلا ان شاء الله. كما كتشاهدوا حنا الان في الطريق على اتجاه برج محمد السادس على قنطرة الفتح من اتجاه شاله وبين تقدم غادي ان شاء الله لمدينة سلا. وحبيت نشارك معكم هذه الاجواء ديال الطريق الرائعة بصراحة، كما كتشاهدوا المنظر رائع والطريق زوينة بصراحة، وحبيت نشارك معكم هذه اللحظة الزوينة. فمرحبا بكم في قناة شوفوا واستفيد، وكنشكركم بزاف بزاف على الناس اللي كيدعمونا وكيديروا لنا شي like commentaire. كنتمنى من الله يدخل عندي اول مرة يبقى معنا دائما ويزورنا دائما. فمرحبا بكم. كما كتشاهدوا كتبان لي قدامي قرية ولاد موسى وحي مولاي اسماعيل، وانا مازال غادي في الطريق ان شاء الله. و بصراحة كتشوف الاجواء اللي من اليسار ولا كيزرعوا الغابة هنا، غادا وكتكبر ان شاء الله. من هنا واحد 3 سنين او 4 سنين تبان لك واحد الارض فيها الغابة بزاف، الطريقة تولي غادا كلها وسط الغابة ان شاء الله. وشوف هاد القنطرة هذه كيدير هاد الاجواء رائعة بصراحة. وشكرا على المشاهدة وشكرا لكم على الدعم ديالكم. حنا الان طالعين في بين حي مولاي اسماعيل وقرية بلاد موسى، وكنشكركم بزاف. تحية كبيرة لكل المشاهدين اللي كيدعمونا بصراحة، وشكرا لكم.